سلام سلام، صباح الخير عليكم غالياتي غاليات ام ليت، واش راكم؟ صبحتكم هنا وغنا، ان شاء الله لقيتكم كامل لاباس فرحانات مهنيات وقت ما لحقتكم ma nouvelle vidéo. نرحب كامل بالمشتركات اللي دخلوا جدد القناة، نقول لكم مرحبا بكم دمتم ووفيتم. نحيي كامل المشتركات الاوفياء الاعزاء، نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. هاكو تشوفوا راني ما طولتش عليكم وجيت لكم بروتين خفيف ظريف. راكو تشوفوا البنات هنا راني بديت مع التسياق، هنا راني نسيق في ال palier تاعنا تاع ال bâtiment. حنا هنا l'AADL كي عطاونا les appartements دروج حتى نفتحوا الباب باش نلقاوهم، تسمى شغل les appartements عندنا شغل كيما راكو تشوفوا هكا hall هكا بيناتنا. هاوليك الباب تاع الدروج هذاك غالقينو ودايرين النوار ونقيو هذاك ال palier، من داك نسيقوه من داك نمسحوه، كل وحده تنقي عند بابها ومن داك نقو كامل على جيه. المهم الحمد لله ربي لاقانا بجيران ما شاء الله ما شاء الله، ربي يدومها ان شاء الله. من جهة اخرى البنات راح ندوز طاجين الزيتون، نعطي لكم الوصفة هذه ان شاء الله تنال اعجابكم. هكذا اللي حالت واش دير الفطور واش دير العشاء، ام ليث راهي عطات لكم اقتراح تاع طاجين الزيتون ولا اروع. جربوا الطريقة تاعي على بالي راح تنال اعجابكم. شوفوا هنايا في الطنجره درت البصل، درت لها شوية تاع الثوم، الزيت bien sûr، الملح، فلفل الكحل، وشوية ديال الكركم و épices مخصص للطاجين الزيتون، يعني يتباع عند العطار. كما قلت لكم انا هاد الصوالح كامل نجيبهم من تلمسان عند وحده خوها يخدمهم. والقرن تاع الحار هذاك bien sûr اللي هو اللي راح يبنن لي الماكلة تاعي. انا ما نكذبش عليكم الماكلة وكان ما نحمسهاش مع قرن تاع حار ما كاش بنه كامل. Bon خليتها تتقلى. انا هنا عندي poulet haché، كيما قلت لكم انا ال poulet نرحيه في الدار ما نشريهش مرحي. علاش البنات؟ Parce que ما على باليش كيفاش est-ce que يغسلوه ما يغسلوش، يرحيهولي لي direct والدبان وهذاك يدور عليه. انا alors البنات سمحوا لي عيفتكم. انايا نشريه نقية الله الله، نغسلو بالخل والملح كيما يقولوا، نقية كامل الميكروبات هذوك ونرحيه في ال hachoir كيما راكم تشوفوا. راح نعاود نفس les épices اللي درتهم اللي هو الملح، فلفل الكحل، شوية تاع الزنجبيل و épices مخصص تاع bien sûr تاع طاجين الزيتون. نقطع له شوية تاع المعدنوس ونزيد له الثوم، نخلط هذوك المكونات هكذا كامل مع بعض كيما راكم تشوفوا ونديرهم des boulettes. انا يعني تقريبا ندير هكذا طاجين زيتون تاعي، وكل يعني كل وحده الطريقة تاعها. Mais انا نقول لك جربي اختي العزيزة الطريقة تاعي، على بالي ما كاينش راح تندمي عليها وراح تعجبك بزاف بزاف بزاف. انا بالمناسبة اللي دخلت جديدة للقناة واللي راهي تشوف فيا لاول مرة، نقول لك اختي العزيزة ما عليك غير ديري stop وتعبزي على زر الجرس وديري هذاك ال j'aime ال like هذاك الشباب هكذا باش يوصلك كامل جديد ديالي bien sûr. وما تنساونيش بتعليقاتكم محفزه. انا على بالكم انا الحاجة اللي تحفزني وحاجه اللي تعطيني هذيك الحيوية وهذاك يعني احساس وشعور لا يوصف، هذوك التعليقات المحفزه صدقوني. ماشي كيما نشوف يعني المشاهدة قد التعليقات. وان شاء الله البنات ربي يقدرني ونعطيكم اكثر. Bien sûr اللي حبت نعطي لها اي حاجة، اي وصفه، اي تدبيره، اي حاجة ما عليها غير تواصل معايا وتعلق لي، هكذا نكون كما يقولوا عند حسن ظنكم. هنا عندي زروديه تاعي هذيك بعد ما غسلتها راح نقطعها bien sûr، راكم تعرفوا كيفاش نقطعوها هكذايا عندي bien sûr تاع طاجين الزيتون. وقلت لكم انا القدرة تاعي هذيك البصل والدجاج راهو يتحمس لي، راهو يطيب بالعقل بالعقل كيما يقولون الناس العاصمة، راهو يتقلى على قانيه، راهو يتقلى هكذا خياتي. ولا غير نحب نقصر معاكم شوية، ماشي دائما في ال sérieux، شوية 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 ضحك شوية قصره، وان شاء الله نكون دخلت الفرحة لديوركم والبسمه لوجوهكم اللي راهي زعفانه واللي راهي مقلقة واللي راهي مقنوطه واللي راهي مخنوقه. ان شاء الله وهي تشوف la vidéo تاعي راهي تضحك. ان شاء الله كامل ندخل ديوركم بالفرحه بالهنا بالغنى، ان شاء الله كامل كما يقولوا نفاجئ عليكم ونعطي لكم ان شاء الله الاحسن. هكا اللي ما تعرفش حاجة ولا ان شاء الله تكون استفادت مني للاخير. شوفوا هنا البصل تاعي وكامل هذاك راه تحمس، ضفت هذيك الزروديه، مرقت bien sûr، سخنت لي شوية هذيك المرقه، راح نضيف les boules تاعي هذوك تاع ال poulet haché voilà، ونخليها طيب في غردها. الله الله هايليك. الماكلة حلاوتها وبنتها كامل كي طيب في غردها. هذيك تاع اللي تعمريها ما وتشعلي لها النار à fond وتخليها تزرب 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 ما هناش. هنا الزيتون البنات شللته برك، ما غليته ما والو، شللته درت له عصره قارص، حطيته في الماء، خليته واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق بيد ما تقلالي ما دوزنت وتقلالي هذوك الصوالح هكذا، باش مع الاخر ضفته مع الرند والزعتره. انا زعتره علاش درتها مع الاخر البنات؟ parce que ما ديروهاش مع الاول تطلق المرورية زعتره، ما ديروهاش مع الاول، ديروها هكذا في الاخير. هنا اللي تحب تكسر عليها حبيبه بيت تكسر عليها في الاخر، واللي حبت تعقدها بالفارينه وعصره قارص bien sûr، اللي حبت تخليها هكذا تخليها هكذا. يعني هي في الاصل تاعها نعقدوها، بصح انايا ما نعقدهاش، نخليها هكذا parce que راجلي ما يحبش كي ندير هذيك الفارينه في المرقه. c'est pour ça évitيت العقدة. من داك نتريشي هكا نعقد الحاجة، ومن داك ما نقدرش surtout كي يكون مقلق ما نحبش نزيد نخرب بزاف. هاكو تعرفوا جميع وحده مزوجه تعرف العقلية. وهنا البنات درت لهم بابا غنوج تاني نجوز مع كيما يقولوك مع طاجين الزيتون، يجي بزاف بنين. bien sûr اللي ما تعرفوش شوية هذيك الحبيبة تاع الباذنجان وكي شويتها درت لها وحده fromage nature، درت لها شوية تاع الثوم، المعدنوس، فلفل الكحل، الملح، ونميكسيها. voilà نرحيها في ال hachoir، يجي بنه ولا اربعة. ولا عندك فرماج زيدي لها حبيبه فرماج تاني تزيد تعطيك بنه هايلة هايلة هايلة. هاوليك بابا غنوج تجوزي به. هنا البنات كي تعشينا خرجنا ضربنا دوره للصابلات. هنا انا رحت واحد ال côté منا évitيت هذوك les jeux كامل تاع الغاشي والحكاية. جيت منا رحت la foire، شفنا فتحت la foire تاع الكتابات اللي حبت تروح تشوف، بصح يعني ما كان الكراطب غاليين، يعني ماشي حاجة يعني كيما نقولوا لي تشقاو عليها. ما je préfère نروح لباجراح ولا براقي ولا بومعطي ولا باب زوار ولا تما. يعني انا مشيت والو، ضربت دوره، كلشي غالي، كلشي ما ماشي حاجة يعني top top top. voilà هنايا شوفوا هاد البلاصة ولا غير calme على ال côté اللي من هيها، وين كاين الغاشي، وين كاين شوفوا كاين كراسة وين تقعدوا، كاين طابلات، حبيت تفرشي حصيره هكا تحت الشجرة تتعشي تما ولا تشربي لاتاي ولا. شوفوا راني نصور لكم الجامع الكبير مقابلني وراه يأذن، الله اكبر كما نقولوا. شوفوا شحال مقيه بزاف، روعه هاد ال côté. ان شاء الله البنات تروحوا ليها وتريحوا راسكم فيها ان شاء الله، ولا غير تبدلوا ça change هكذا. البنات هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، نحبكم بزاف ونموت عليكم. ما تنساوش تعليقاتكم محفزه، like like like، واللي مازال ما اشتركتش نقول لك اختي عزيزه عاودي اشتركي. سلام.